السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بغيت نسول هذاك اللي باع نعجات ضارين، واللي باع حوليات ضارين، واللي عيد على الخرفان الصغار اللي ما دايزينش في العيد. دابا العيد فات، شنو بقى دابا؟ واش حسيتي بالذنب ولا مازال؟ لا بالنسبة لهذاك اللي باع ولا بالنسبة لهذاك اللي شرا من عنده. كاين اللي عيد على حولية ضارة، كاين اللي عيد على نعجة فايت ليها كانت والدة، وكاين اللي عيد عليها كله. كيفاش سمعنا القصة ديالو؟ واش حسيتي بالذنب ولا مازال؟ كلشي فات، ما بقى والو. قاد ديك الصورة، واش تقربتي الله بالتي هي احسن ولا غير تعديتي على ديك البهيمة وذبحتيها؟ واش مني كلتي اللحم ديالها ما حسيتي بوالو؟ ما حسيتيش في راسك راك ظلمتيها؟ هذاك اللي باع راه حشومه من جهة الله انك تدي لخوك وانت عارف ديك الحوليه ولا ديك النعجه ضارة وغادي بها السوق، لحقاش بان لك السوق طالع. باش حسيتي؟ واش ما عندك الضمير اللي يألمك اللي يقول لك لا راه حشومه؟ بغيت نعرف اش من دين عندك؟ واش عندك شي دين ولا غير كترقع؟ راه حشومه. الله سبحانه وتعالى راه لا انا راه ما باغيش منك داك الدم ديالها وداك اللحم ديالها، غا كولو، ما تقرب لي بالتي هي احسن. راه الله جميل يحب الجمال. لا بغيتي تقرب بشي حاجة مزيانه، ما قديتيش تقرب غير بكلمه طيبة راه ممكن يقبلها منك الله عز وجل. ليش اصاحبي؟ ليش عرفتي واحد المرحلة وصلنا ليها، واحد لا اله الا الله. الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. ما بغيناش ندخلوا في التفاصيل ديال هادشي هذا، ولكن راه حشومه من جهة الله. حتى شديتي الفلوس وبعتي بثمن غالي بهيمة ولا حوليه، ديتي مثلا نعجة تقدر ما تجيبش لك هذاك الثمن اللي بعتيه به، ضوبلتيه على النص، غتبيعها ب60 وليتي بيعها 120 وليتي بيعها حشومه، وبعتيها ضارة. والله الا بزاف. واحد السيد مسكين لا تيعاود ليا تيقول لي انا ذبحتها ضارة، قلت له حشومه صح، حشومه عليك، علاش تعديتي ليها؟ قال لي لا الوليدات وكذا، وحشومه. واش انت غادي تذبح الله ولا غادي تذبح الوليدات؟ حتى باش باغي تقرب الله؟ حتى الوليدات سير اصاحبي شري لي ماشي داكشي اللي قسم الله. وها هو العيد دابا مشى، اشنو اللي بقى؟ بقى الظلم ديال ديك البهيمة غادي يبقى لك في الرقبة ديالك الا ما تمشيش ورجعتي لله واستغفرتي مولاك، غتوقف عليك يوم القيامة حتى هي وغادا تطلب حقها. علاش؟ حيت تعديتي عليها، لا بالنسبة اللي باع ولا بالنسبة اللي شرا. اللي شراتها هو راه عارف شنو كاين، عارف بان النعجه كبيرة وماشي شاريه وباغي تقرب بها الله، يعني تتظلمتيها حتى مشارك في الجريمة. اللهم ان هذا منكر. الله يهدي ما خلق. تحياتي، السلام عليكم.